في حي قديم في القاهرة فيه مبنى مهجور من أيام الاحتلال. الناس بتقول إنه كان مشرحة زمان، ولحد دلوقتي أي حد يعدي من قدامها بالليل بيحس بعيون بتبص عليه من الشبابيك المكسرة. في شاب اسمه خالد كان بيحب المغامرات المرعبة. قرر يدخل المشرحة مع صحابه بالليل ويصوروا فيديو عشان السوشيال ميديا. أول ما دخلوا الجو برد بشكل غريب، والريحة عاملة زي ريحة دم قديم. لقوا سراير صدية عليها بقعة سودة وجدران مليانة شخبطة وأسماء ناس. واحد من صحابه شاور وقال: يا جماعة، في اسم متكرر على كل الحيطان، سالم. فجأة الباب الرئيسي قفل لوحده، وبدأوا يسمعوا صوت خطوات تقيلة بتيجي ناحيتهم. النور بتاع الكشاف وقع والمكان كله غرق في ضلمة. خالد مسك الكاميرا وحاول يصور، وفجأة ظهر وراهم راجل لابس بلطو أبيض، وشه مش باين غير عيون سودة، وقال بصوت غليظ: اللي دخل هنا عمره ما بيخرج. واحد من صحابه صرخ والتاني جري ناحية الباب، بس لقيوا إن الأسماء اللي على الحيطان بدأت تنزف دم، وكلمة سالم بتكبر وبتتكتب على الأرض حوالين رجليهم. الكاميرا وقعت والتسجيل قطع، ولحد دلوقتي محدش شاف خالد وصحابه تاني. والناس بتقول إن كل يوم بالليل بتسمع صرخاتهم من جوه المشرحة.